السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. ان شاء الله النهارده فيديو جديد. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. ما ينفعش طبعا رمضان يجي ولا السحور من غير طبق الفول. بتهيألي طبق الفول ده من الاساسيات كده اللي موجوده على كل سفره وكل طبليه. تعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض النهارده. بصوا بقى من غير افتكاسات، هنطلع احلى شويه فول ممكن تاكلوهم. بصوا بشويه زيت وملح وكمون بس. وعايزه اقول لكم ان طبق الفول ده خطير يا جماعه، ان شاء الله لما هتجربوه هيعجبكم. تعالوا نبدا الفيديو بتاعنا، بس اتمنى لو انتوا جداد عندي في القناه اشتركوا فيها وفعلوا الجرس عشان كل ما انزل فيديو ان شاء الله تتفرجوا عليه. اول حاجه كده هتروحي عند العطار وتقولي له انا عايزه كيلو من الفول البلدي، الحبايه الكبيره الفاتحه. تمام. ده بيبقى اغلى شويه من الفول اللي هو بيستخدموه في المطاعم. دايما في المطاعم بيستخدموا الحبايه الصغيره اللي هي لونها بني دي، اللي بتبقى كلها قشر دي. فطبعا احنا بنعمل حاجة في البيت فبنجيب احسن حاجة عشان نعملها لولادنا. فهجيب كيلو كده من الفول، الحباية الكبيرة الفاتحة زي ما انتوا شايفين كده، ده فول بلدي تمام كده. دلوقتي بقى انا هبص في الفول عندي لو في اي حاجه، طوبه مثلا مش عارفه ايه، هبدا ان انا ايه اشيلها. وده كده كان قبلها بليله، علشان انا هنقع الفول عندي يعني لمده لا تقل عن 12 ساعه. طب لو انا مستعجله وعايزه اعمل الفول عندي بسرعه ويستوي معايا بسرعه، هعمل ايه؟ هنقعه في ميه مغليه تمام كده ساعتين. هنقعه في ميه مغليه لمده ساعتين، برضه هيديني النتيجه اللي انا عايزاها. لكن الافضل طبعا ان احنا ننقعه ليله كده قبلها. تمام. هنا انا نقعت الفول يعني غطيته بالميه، هسيبه كده 12 ساعه لتاني يوم. هنا الفول تاني يوم ما شاء الله، بصوا الفوليه كده حجمها بيزيد الضعف زي ما انتوا شايفين. الاضافات بقى اللي احنا هنحطها على الفول عندنا عشان تطلع لنا احلى شويه فول كده. اضافات عايزه اقول لكم اللي احنا هنضيفها دي بتختفي معانا تماما وبيبقاش ليها اي اثر بعد كده زي ما انتوا شفتوا كده. دلوقتي بقى انا عندي كوبايه من الفول المدشوش وكوبايه من العدس الاصفر. تمام، دول انا لسه مغسلتهمش، هغسلهم معاكم دلوقتي. عندي كمان جزرتين كده مبشورين، بشوريهم بقى على ايدك او بشوريهم في الكبه. المهم ان هم يكونوا مبشورين ناعم. تمام. وعندي كمان حبيتين كده من الطماطم، اضربيهم في الخلاط او برضو اعمليهم في الكبه اللي يريحك. ودلوقتي تعالوا هاخد العدس والفول دول هغسلهم الاول تحت الحنفيه، وهاخد كمان الفول اتخلص من الميه اللي هو كان موجود فيها دي واغسله كذا مره، يعني 3 4 مرات كده. بعد كده هنجيب بقى حله فيها ميه عادي من الحنفيه. الفول بتاعنا احنا بتسويه في الحله عادي، يعني مش لازم خالص لو ما عندكيش دماسه. تمام، وبيطلع مستوي معانا زي ما شفتوا كده. ضفت الفول عندي وهضيف عليه دلوقتي الفول المدشوش والعدس الاصفر. العدس الاصفر والفول المدشوش بيخلوا الفول عندي يطلع فول مزبت كده، ما بحتاجش ابدا ان انا احط دقيق ولا احط نشا ولا حاجه من الحاجات دي خالص. تمام. حط دلوقتي كمان الجزر بقى بيديني التسكيره كده ولون حلو قوي للفول. وهحط كمان الطماطم. بعد ما هيستوي كل الكلام اللي انتوا شايفينه ده هيختفي معايا تماما. هجيب دلوقتي معلقتين بقى صغيرين مليانين من السكر. السكر فايدته ايه؟ فايدته ان هو هيدي الفول بتاعي هيبقى فول، يعني فول على حق. عايزه اقول لكم ان انتوا بجد لما هتجربوه مش هتبطلوا تعملوه في البيت. حط معلقتين صغيرين من السكر، وكمان بيسرع معايا من عمليه السوى. تمام كده. وهحط كمان معلقه صغيره مليانه من الكركم، هتديني لون حلو وفي نفس الوقت هتمنع ان الفول معايا يتأكسد لونه يغمق، يعني ما يسودش معايا. هيفضل الفول معايا محتفظ كده باللون بتاعه. تمام. دلوقتي انا بس بقلب التوابل او الكركم اللي احنا حطيناه بس على الوش كده، ما قلبتش من تحت. رفعتها على النار وهسيب الفول عندي على نار عالية لمدة اول نص ساعة. بعد اول نص ساعة بصوا بيبدأ يطلع زي ريمة كده، انا بشيلها عشان ما تغمقش الفول معايا. تمام. بعد النص ساعة دي بهدي النار وبسيبه على نار هادية زي الشمعة. لو عندك شياطة حطيها وسيبيه على نار هادية. لو المية نقصت عندنا بنزود مية، بس مية مغلية. تمام. هنا بصوا انا بلم كده الريمة اللي على الوش دي او الرغاوي اللي بتطلع معايا دي، وبعد كده هدي النار زي الشمعة خالص وهسيبه بقى يستوي. هياخد قد ايه معايا سوا؟ هياخد من ساعتين لثلاث ساعات. ساعتين هيبقى الفول معاكي مستوي بس الحباية محتفظة بالقوام بتاعها. لكن انا بحب الفول مستوي زيادة، اللي هو يبقى مزبت كده زي ما انتوا شفتوه في الاول. فبسيبه 3 ساعات بالظبط، 3 ساعات على نار هادية زي الشمع. هنا بصوا بقى انا هدي النار وهغطي الحلة عندي وهسيبه بقى يستوي.
لو عندك حلة ضغط طبعا ممكن تسوي فيها، مش هياخد معاكي ساعة وهيكون استوى معاكي. بصوا هنا شايفين النار كانت واطية ازاي. بصوا بقى الفول عندي استوى. بصوا الفول المدشوش ما بقاش ليه اي اثر، ولا العدس ولا الجزر ولا اي حاجة من اللي احنا حاطينها. بصوا مية الفول ما شاء الله تقيلة ازاي، من غير ما نحط بقى ولا دقيق ولا نشا ولا اي حاجة من الحاجات دي. عايزه اقولك ان انت لو جبتي الفول من بره عمره ما هيبقى زي الفول اللي انت بتعمليه في البيت. كفايه بس النظافه، كفايه ان انت منقياه كده وعارفه اذا كان في حاجه كده ولا كده ولا لا، كفايه ان انت غسلاه كويس. عامله الحبايه الكبيره طبعا اللي هي بتبقى اغلى شويه لان المحلات ما بيعملوهاش، فحاجه كده عاملينها في البيت وضامنينها، وبناكل ولادنا طبعا احسن حاجه. بصوا بقى ما شاء الله، بصوا حبايه الفول عامله ازاي. تهرسيها بقى تاكليها زي ما انت عايزه، هي اصلا بتبقى دايبه خالص. يعني انا عملت الفول ده، عايزه اقول لكم ان عملته قبل رمضان تقريبا بيومين او 3. الطبق اللي انا جهزته ده بصوا بوريكم ميه الفول ما شاء الله تقيله ازاي. حطيت بس عليه شويه زيت وملح وكمون وقلبته، وبالهنا والشفا اتاكل على طول يعني. وطبعا الطريقه بتاعت الحفظ الفول، بستنى طبعا لما يبرد وبعد كده بعبيه في اكياس وبحطه في الفريزر، وطبعا بطلع منه بقى وقت السحور. بصوا شويه ملح شويه كمون وشويه زيت كده وبالهنا والشفا. طبعا لو عندك ليمون بقى عندك طحينه، اللي انتوا عايزينه بقى تزودوه طبعا براحتكم. بس لما بحب طبعا اكل فول حلو كده لازم اعمله في البيت، بيبقى احلى واحلى من اي فول بتشتريه طبعا من بره. طبعا مش بشكر في نفسي ولا حاجه، بس هو فعلا الفول بيبقى احلى كتير من اللي احنا بنشتريه من بره. كفايه بس ان احنا بناكله كده وبنبقى واثقين فيه يعني. بس اتمنى بقى لو انتوا وصلتوا لحد هنا في القناه اشتركوا معايا وحطوا لي لايك حلو زيكم كده، عشان كل ما انزل فيديو ان شاء الله تتفرجوا عليه. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، ومع السلامه.